اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب PK XD. المشكلة مصيبة، لسه ما خلصت البيت، لسه هاي المشكلة. لحد الان مش عارف شو احط بهذا الفراغ الجميل جدا، وطلع لي فكرة جديدة بحتاج شجر. هذا ايش الدخلة هذه يعني؟ okay يما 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 يما، تخيلوا بس اشيل كل التعب هذا اللي عملته انا، زي بوف بوف بوف. الشجرة هلا بدي احط الشجرة، احط فيها قلعة، بس المشكلة الشجرة غبية جدا، تمزح معي. خدي هيك تفضلي. رجعنا الشجرة. يما مين هادي؟ لا اله الا الله، مين البيتي؟ إيه. Hi. Okay okay، شوف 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 صورتك، شوف شوف شو انتي اصلا يمكن ما اخذتي الصورة انتي. كيف كنت بغير شكلي ما بعرف. كيف ما طلعوا برا ما بعرف. Okay يما. الدب الدب، صح نسيت اقولكم. Wow، شوفوا شوفوا الاختراع الجميل، قلت لكم 100% فكرت انه رح يجي هيك. So انا والله عبقرية. طيب رح اشيلك انت وحط الدبدوب. لا لا لا، هي مصيبة تانية. صار لي فكرة رائعة جدا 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 جدا، ولكن غبية جدا جدا جدا. زي لا ايش هذا؟ مش عارفة اشوف من هذا الغباء. Okay okay okay، كيف بقدر؟ يا الله، من الايش الزحليقة هاي اللي ما بتخليني اشوف اشي. Okay okay، لا لا لا، okay مشكلة الدبدوب المسكين. Okay واخليه معه هاد و bye. Okay والله حلو هيك، رائع. يلا واحط الشجرة هنا. Wait، الشجرة هنا. Okay شوف طلع. Wow wow wow، شوف بس، وي يا سلام يا سلام يا سلام. اهلا، عطولي بوجهي. بدي اخذ صورة بيتي طبعا. لا الحيوان القذر مرة ثانية، sorry حيواني. وي هاي هي صغيرة والله، كتير شكله cute، بس لا مش على بالي احط اي اشي على فكرة. لحظة. إيه. Okay خلاص. إيه انا عملت حالي offline يا حبيبي. طيب wait، بوف ping، خلاص. Hi كيفك؟ بدي بس شوي بعض التغييرات لاني عاملة مصيبة. لحظة بقدر احط وراه؟ لا ورا ورا هيك رح يكون يعني خلاص ماتت الشجرة وراحت. Okay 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 okay. هاي واحدة اثنين ثلاث. بدي احط هاي، بس بدي اشتري كمان وحدة. okay. oh hello، كيفك؟ اهلا. بس لحظة، هدول اجوا على طول. okay ماشي. هدول الناس بخوفوا شوي. يعني ايش هذا؟ دم نازل منه، دم، دائرة دم ام شو هاد يما؟ okay okay okay، عجيب عجيب، حاسة عم بحلم. إيه ما عندي من هذا، لازم اشتري. لا لا لا، هذا اوعكم تشتروا، هذا اخوف اشي شفته بحياتي. لا ما بدي اشتري، بدي هذا. بدي هاد كمان. يلا يلا يلا، قرب يخلص الكريسماس، ضايل 10 days وما حدا همه. يا الله، wait، لسه ما خلصتش البيت. okay take a picture. طيب ناخد picture، ناخد picture، picture. وي ما بخليني اخد picture على فكرة. okay picture. اها guys علق. oh my God، علق علق. لا اله الا الله، ايش صاير؟ انتو شايفين هدول؟ انتو اللي انتو هون شايفين ايش صاير؟ طيب ماشي، ايش صاير؟ ايش هذا؟ ايش صاير؟ ايش صاير بالسيلفي؟ مش عارفة كيف اخذ selfie، selfie، selfie يما. ايش صاير؟ خد friends. sorry sorry، ايش صاير؟ okay okay، لا اله الا الله، ما عم بخليني اعمل back. Want to be my friend. طيب ماشي، شكلي حمسح واحد. اي STFM، شو صار؟ ما بعرف، علق هيك بس. sorry ما بعرف مين انتي. ساعدوني. okay want to be my friend، مسحنا حدا وما قبل. طيب ايه طيب طيب، اشوف تحت تحت، اشوف مين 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 مين. sorry. okay شو هذا؟ ايش اللي عم بصير؟ يا الله، خد بس حنستنى عشان نقبل، عشان نحن حنعمل visit حدا. قبل. okay قبل، قبلت قبلت. وي خدت صورة. okay انا لحد الان ما بعرف شو صار، شكلي عملت اشي ما بعرف. علق علق وانا راح اطلع. عم بمشي مع السيلفي، يعني شو هاد؟ بمشي مع السيلفي، شو هذا؟ selfie selfie. okay يلا بدنا نغير نكمل البيت. وين كان هاي الالعاب؟ وين كانت؟ هون. اها وحدة هون. لحظة بدي يكون نفس الشي، شكله نفس الشي على فكرة، ما بعرف اذا نفس الشي ام لا. okay wait انا حمل المسافة. okay في شي جبته هنا هون، ايه جبت 3 من هاد. okay okay هاي وحدة، 2، وهي 3. ما بعرف ليش جبتهم بس okay الي مش okay. okay okay okay. شوف اذا حلو رح يكون. إيه لا الثاني كان احلى، الثاني كان احلى بكثير. okay الصراحة في مسافة هون وراح احط هدول. okay بدي احط هدول يعني. ايه لا بدي احط التخت. okay اصلا عندي فكرة احط هدول زي فوق بعض، فوق كمان. ايه مش قابل. okay شوي، واخر وحدة. okay اشوف كيف طلع. oh my God، ايش؟ لا بالله بدي يكون نفس الشي. okay اشوف wait، هاي هيك wait. هيك، لا هيك وهيك. او لا صار عندي فكرة كتير حلوة، بس يمكن شوي غبية. وحدة هون وواحدة هون. هيك حلو. نشوفكم في الفيديو الجاي، bye.